بتفكري طول النهار ومخك شغال ليل ونهار، نفسك تفصلي شوية، نفسك ترتاحي من التفكير الزائد. في الفيديو ده هنتكلم عن نقطتين مهمين جدا. أول نقطة هي إيه أسباب التفكير الزائد، وتاني نقطة إزاي نتخلص من التفكير الزائد. لو جينا نتكلم على أسباب التفكير الزائد فعندي سببين رئيسيين برضو. أول سبب هو التفكير في المستقبل بشكل مستمر، يعني كل حدث بيمر معايا دلوقتي بربطه دايما بالمستقبل. أنا دلوقتي ابني عنده امتحان، فأنا على طول بفكر هيحصل إيه لما يخلص، هنروح فين، هنعمل ايه، لو جاب درجة وحشة هيحصل ايه. كل دي احداث هتحصل في المستقبل، انا تفكيري فيها لا بيقدم ولا بيأخر. انا ممكن اعمل تخطيط للمستقبل او بلاننج للمستقبل، لكن بشرط انه يكون ليميتد في التايم، ما ياخدش مني وقت كتير، ما بقاش قاعدة طول النهار عمالة افكر في نتائج احداث بتحصل دلوقتي معايا. تاني نوع من اسباب التفكير الزائد هو التفكير في الماضي. والتفكير في الماضي بمعنى ان انت بتفكري دايما في حدث مؤلم او موقف معين مريتي بيه في الماضي. ممكن الماضي ده يكون من ساعه، من اتنين، موقف مع مديرك، مع زوجك، في اسرتك، لكن انت عماله تفكري فيه طول الوقت في انه ازاي الموقف ده يحصل، انا ليه ما ردتش الرد الفلاني، طب هم كانوا يقصدوا ايه لما عملوا الموقف الفلاني. وبرده هقول لك انه انت من حقك تحللي المواقف اللي مريتي بيها في الماضي، لكن برده لازم يكون في تايم فريم ليميتد للموضوع ده، ما ياخدش من وقتك ولا من عمرك ولا من اعصابك اكتر من نص ساعه، ساعه، يوم بالكتير. اكتر من كده يبقى انت بتضيعي وقتك وبتحرقي في عمرك من غير لازمه، بتحرقي في اعصابك. طيب ازاي نتخلص من التفكير الزائد؟ في 3 خطوات مهمه قوي تخلينا لما نتبعها نقدر نتخلص من التفكير الزائد. اول خطوه هي الادراك، ان احنا ندرك انه التفكير الزائد ملهوش اي نتيجه، وانه بالتالي هو بيحرق في اعصابنا طول الوقت، بيوترنا طول الوقت، بيضايقنا وبيغير مزاجنا وبيضيع وقتنا، سواء كان في الماضي او في الحاضر. لانه الحدث لو حصل في الماضي هو حصل وخلاص، فتفكيرك الزائد فيه مش هيقدم ولا هيأخر. حدث بنتكلم عنه ده في المستقبل، فلازم تكوني متاكده انه علم النفس بيقول انه 80% من الاحداث والسيناريوهات المستقبليه اللي بنفكر فيها ما بتحصلش، فانت بتضيعي وقتك في 80% حاجه مش هتحصل. فاول نقطه هي الادراك. تاني نقطه هي ان انت تقرري انك لازم تقطعي حبل الافكار دي، اللي هو حبل التفكير الزائد. لما ابدا افكر وانا قاعده انا قاعده في الريسبشن، سرحت في فكره من الافكار بتاعه التفكير الزائد والموضوع زاد عن حده، لازم ادرك انه ده تفكير زائد واقرر اقطع حبل الافكار باني اقوم اغير مكاني. بمعنى انه لو انا قاعده في الريسبشن اقوم ادخل المطبخ اعمل اي اكله او كوبايه شاي او اي حاجه، اعمل مكالمه تليفون، اطلع البلكونه، اغير المكان اللي انا قاعده فيه، لانه ده بيقطع حبل الافكار. او لو انا قاعده في وسط ناس ومش هقدر اقوم من مكاني ولا اغير مكاني، فانا هقوم بالخطوه الثانيه اللي هقول عليها دي، او الخطوه اللي هي الثالثه، وهي تمارين التنفس. فتمارين التنفس بتكون ان انا باخد شهيق على 4 عدات، يعني باخد نفس وعد واحد باخده على 4 عدات، وبعدين بعمل له هولد او بكتمه جوايا وانا بعد في سري 4 عدات، وبعدين بعمل زفير بخرج النفس ده برضو على 4 عدات، واكرر تمرين التنفس ده اكتر من مره. وبالتالي ده بيقطع حبل افكاري وتركيزي في الاحداث بتاعه المستقبل او بتاعه الماضي بعد تنفس. تمارين التنفس بتدي للمخ اشاره انه يهدى وانه يريلاكس. فكده انا لو اتبعت ال3 خطوات دول، لو انا عندي ادراك وقمت غيرت مكاني وعملت تمارين التنفس، فانا كده هقدر اتخلص من التفكير الزائد.